متابعين زينا كيتشن، أهلا وسهلا فيكم مرة تانية. اليوم بمفاجأة كتير حلوة لألكم. حابين تعرفوا شو هي الوصفة؟ تابعونا. الحقيقة اليوم المفاجأة هي إنه ما لها وصفة واحدة، هي 3 وصفات، 3 أنواع سلطة. ما حقلكن شو هنن، رح نبلش فيهم واحدة واحدة. بس بالأول رح أحكي لكم شو في عندي مواد. عندي سبانخ البيبي سبيناتش اللي هو كتير يكون ناعم وفريش وصغير. عندي هدول البذور أو العشبة اللي أنا حسب ما بعرف العربي اسمه البرسيم. عندي الملفوف الأحمر أنا فرمته ناعم، بصل كرانشي، بصل مفروم حلقات، بصل الأحمر المفروم ناعم، ملفوف أبيض كمان مفروم ناعم، جزر مبروش، درع مسلوقة ومفروضة، عندي سمسم وحبة بركة، نعناع مجفف، عندنا كمان الفاصوليا الحب المسلوقة والمصفاية، عندي جوز وكاجو، خل أبيض، دبس الرمان، زيت الزيتون، شوندر مسلوق ومبروش كمان بطريقة كتير حلوة، جبنة موتزاريلا مبروشة كمان ناعم. عندي الكينوا، والكينوا هي مكون كتير أساسي بوصفتنا. في عنا عصير ليمونة، خس، بقدونسات، أفوكا، تشيري توميتو، خيار، فلفلة خضراء، فلفلة حمراء، وبدي ليمونة وحدة للتقطيع. يلا لحتى نشوف كيف حنعمل وصفتنا. أول وصفة رح نعملها اللي هي سلطة الكينوا. طبعا الكينوا للي ما بيعرفها هذا هو شكلها، عبارة عن بذور جافة تنطبخ. كيف بتنطبخ؟ لكل كاسة أو لكل مقدار كينوا بدنا مقدارين مي. طبعا بتنطبخ على هداوة كتير وتقريبا يعني آخر سواها بتكون على البخار، بس هي نوعها بتغب مي. هلا رح فرجيكم كيف بتصير بعد الطبخ. هاي هي الكينوا قبل الطبخ وبعد الطبخ. بعد الطبخ هيك بتكون تنطبخ فقط بمي. أنا رح آخد منها، أخدت 4 معالق، رح حطلها يلبق معها كتير البصل الأحمر المفروم ناعم، يلبق معها كمان الدرع والفاصوليا الحب. هلا رح اعمل لها الدريسنج تبعها اللي هو رح يكون دبس رمان مع الخل، نضيفهم على بعضهم. انا ضفت تقريبا نص كاسه دبس رمان، حطيت لها معلقتين خل كبار، رح احركهم منيح. وهيك بهي الطريقه اذا ضفنا لهم شويه زيت زيتون رح يتشكل عنا الصوص اللي نحن بنسميه البلساميكو. بس طبعا شغل ايدنا بيكون اطيب وفريش. طيب هلا الدريسنج صار هيك جاهز. هلا بدي اضيف له شويه منكهات اللي هي الملح وشويه نعناع وشويه جوز. والجوز كسروها كثير كالعاده، انا ما ببشر الجوز حتى ما ضيعه بيضيع بين الخضار. هاي الوصفة كتير صحية كتير مغذية، وللناس اللي عندهم تحسس من الجلوتين فيهم ياكلوها لأنه الكينوا مانا جلوتين. هلا بدي أضيف سن واحد توم مهروس، بالإضافة أنا بدي أفرم له خسة. هلا صارت المكونات كلها موجودة وجاهزة ومثل ما بدي تماما. طبعا فيكم تحطوا كتير خضار فيها، كتير بيلبق لها الخضار. انا رح احط كمان شوية جزر مبروش بيعطيها لون كتير حلو، وللتحلاية رح احط لها عرق فلفل حد. طبعا فيكم تختاروا نوع حد، في عندكم هذا نوع الفلفل اللي هو ماله حار، وعندكم الفلفل الحارة. انا رح احط لها فلفل حارة تفتح النفس اكثر، وراح احط لها الدريسنج. اخر شيء هاي الخطوة ريحة
الخضار الفريش مع الكينوا بتشهي كتير لذيذة. ثواني وراح ارجع لكم وفرجيكم كيف تتقدم. هذا تبع التقديم اللي راح اقدم فيه السلطه. ما بيخطر لكم طعم قديش طيبه، والخل مع دبس الرمان بيعطي كتير طعمه طيبه، اللي هي الحمضيه مع الحلو مع هي اللدعه تبع الخل كتير لذيذه. شوفوا الوانها قديش حلوه. طبعا مثل ما قلت لكم الخضار انتم بتختاروها، بس انا حبيت واخترت هذا الانواع من الخضار لاني شفتها انه هي اكثر شيء ممكن تكون مناسبة. رح رشلها رشة صغيرة من هذا الملفوف الأحمر. رح أخذ كمان رشة حبة البركة ورشة سمسم وجوزتين. دايما بأكلاتي بحاول فرجي القصص اللي ممكن تعمل ألرجيك، ممكن تعمل تحسس لأي إنسان. بحاول فرجيها بظهر على الوش، كرمال هو إذا عنده تحسس من مثلا من الجوز هو شايف الجوز هون. فدايما انا بحاول اظهر هدول القصص. هيك تقريبا صارت جاهزة. بيبقى عندي شغلة واحدة اللي هي بدي حط دبس الرمان حواليها اللي هو الصوص والمكون الأساسي. وهاي أول وصفة من السلطات صارت جاهزة، سلطة الكينوا. هلا السلطة الثانية واللي هي كمان كتير فريش واللي نحنا بصراحة ما بيعملوها كتير بالبلاد العربية. عادة نحنا بنعرف انه السبانخ بينطبخ طبخ، بس انا باوروبا شفت كتير انواع سلطات تكون المكون الاساسي فيها اللي هي السبانخ، واليوم اخترت لكم وحدة وهي كتير طيبة. طبعا مو اي سبانخ، عم ناخذ السبانخ الناعم اللي شوف قديش ناعمة وصغيرة، هذا بيكون كتير غض. هاي السلطة كتير سهلة ما معقدة. رح اخذ حلقات بصل مع السبانخ، رح رشلها ملح، عصير ليمون، زيت زيتون، بدها كمان سن توم، رح نحط جبنة مبروشة، رح اخذ من التوميتو الكرزية، رح اقطعهم رصاص بهذا الشكل. ما بدي اكثر من نص، بدي يبين شكلها للبندورة بهاي الطريقة. هون رح احط الفلفل الحمراء الحلوة، ما بدي احط حد فيها. النوع تحديدا كتير بيلبق له الكاجو. رح احط كاجو كمان، كاجويات او صحاح او فيكم تكسروهم مثل ما تحبوا، هذا الشي بيرجع لكم. وبدي هلا اخلطهم. هاي السلطة كتير لذيذة، كتير طيبة، كمان كتير صحية، كتير فيها حديد وفيتامينات. للعلم السبانخ مليان حديد، فما بالكم إذا كنتوا عم تاكلوه فريش. هو كتير طيب وطعمته لسه أطيب من الخس وأطيب من البقدونس وأطيب من هدول القصص. رح أرجع لكم بس رح فرجيكم كيف حيتقدم سلطة السبانخ. رح أسكبهم بطبق. هاي السلطة السحرية كتير منيح إذا أقنعتوا فيها أولادكم إنه ياكلوها، أو حتى الشباب اللي بيلعبوا رياضة. نكهات الجبنة مع السبانخ مع البصل والليمون والزيت الزيتون والكاجو يعني عاملة كتير جو. بتمنى هاي كمان السلطة تكون عجبتكم. وهاي سلطتنا الثانية، سلطة السبانخ. وصلنا للفقرة الثالثة واللي هي سلطة الشوندر. سلطة الشوندر مثل ما نعرف هي سلطة عبارة عن شوندر مسلوق ومقطع. أنا رح أخذ منه شوي. كتير بيلبق له البصل الأحمر. هذا البصل بيكون شوي حاد بس كتير لذيذ. أنا لأنه هي كتير صارت ألوانها أحمر وزهر وهيك رح أعدل عليها شوي
راح حط ملفوف ابيض مفروم. بدي هلا حطلها الدريسنج اللي هو كمان ليمون زيت. هاي بدي افرم لها الليمون فرم لانه كتير طيبة تطلع فيها نكهة قشر الليمون. رح فرجيكم، ما بدي كتير، يعني بدي هاي الشرحة فقط هيك. نضيفها من البذور وخليها بقشرة. رح افرمها بقشرة مكعبات بهذا الشكل. رح احطها هون. كمان بدي احط لها سن توم، والثوم هو نوع من انواع الانتيبيوتيك الطبيعية كلنا بنعرف ضد الالتهابات وضد هدول القصص اللي بتصير بالجسم. بدي احط رشة ملح صغيرة. انتبهوا ما تكتروا كتير ملح. وراح خلطها. شوفوا الوانها قديش حلوة. هلا هاي بدها التاتش الاخير واللي هو البقدونس. رح اخذ عرقين 3 بقدونس من هون وافرمهم. دايما الاخضر بيعطي كتير لون حلو، لمسة لذيذة. رح فرجيكم بعد ثواني قليلة كتير كيف رح نقدمه. هاي طبقي اللي اخترته لونه شوي مو غامق، لونه كاشف حتى يطلع يعطي جمال ويظهر اللون الحلو تبع سلطة الشوندر. دايما انا بنتبه على هدول القصص وهي التفاصيل الصغيرة اللي بتكمل الطعمة. مو بحس انه الاكل مو بس طعمة وطبخ وهيك، كمان لازم العين تشوف ولازم يكون كل شيء منسجم مع بعضه، اللي هو اللون مع طريقة التقديم مع الطعم مع الطيابة والنظافة والشكل الحلو. وهلأ بدي استعمل بذور البرسيم اللي انا قلتلكن عليها، هي بتعطي كمان شكل كتير حلو. ورح اعمل شغلة غير تقليدية وغير عادية، رح رشلها البصل المبروش. ما بيخطركن قديش حتعطي هاي الرشة الاخيرة او هاي اللمسة الاخيرة. كتير رح يكون طريقة الاكل وقت اللي انت عم تاكلي او انت عم تاكل اللقمة وعم ما تتوقع انه بقلب السلطة يطلع لك شي كرانشي. فهاي اللمسة الأخيرة لمسة مهمة. طبعا فينا كتير انه نحنا نزينها ببندورات، نحط لها عرق مثلا ريحان فرضان كتير حلو مع هذا الشي. وهاي سلطتنا، سوري بكتب لكم الطبق، وهاي سلطتنا تبعت الشوندر صارت جاهزة. وهاي الوصفة الثالثة. أصدقائي نحن وصلنا لآخر الفيديو، وهلأ رح فرجيكم ال3 سلطات اللي رح نعملناهم سوا، واللي عن جد ما استغرقوا أكتر من 10 دقايق شغلهم. بس النصيحة الوحيدة إنه تحضروا كل شيء قبل ما تبلشوا شغل، يعني تقطيع، تغسيل الخضار، ترتيبهم، كله هذا يعني بياخد معك كتير وقت قبل الطبخ. فلذلك نصيحتي لكم انه تحضروا. هلا بنرجع بنعيد الاشياء اللي نحن عملناها سوا. بنبدا من الاول، السلطه الاولى اللي هي سلطه الكينوا، سلطه السبانخ، وسلطه الشوندر. لكل اللي بيحبوا زينة كيتشن وبحبوا وصفاتها وحابين تشوفوا اكثر، بتمنى منهم يعملوا سبسكرايب للقناه ويفعلوا زر الجرس ويشيروا قد ما فيهم الفيديوهات ليدعموني ولخلوني استمر. بلقاكم بفيديوهات جديدة وباي باي.